في فيديو اليوم باش تعديو معايا نهار كامل ك video editor و content creator في تونس، باش تشوفوا معايا les résultats نتاع فيديوهاتي القدم، وبعديك باش نمشيو نمونتيو فيديو جديدة باش تهبط في ال compte. باش نحاولوا نخدموا فيديو مخدوم على After Effects، باش نعاودوها كيما هي على ال CapCut، وباش تشوفوا ال résultat نتاعها في اخر الفيديو. من المونتاج. Bon، هكا تمشي. تو نزيدوها تراه sound effect ونوريكم ال résultat final. Let's go. Donc like، subscribe وكملوا معنا الفيديو للاخر. يا عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم فيديو vlog يعني على اليوتيوب، فهمتني ولا؟ عندنا قداش ما هبطناش على اليوتيوب، 3 سنين. اخر فيديو كنت نقرا فيه neuvième، فهمتني؟ يا حسرة على اليوتيوب. Donc مرحبا بكم الناس الكل، اما مازلنا موجودين على السوشيال ميديا، يعني قاعدين نهبطوا في فيديوهات على الانستغرام. Donc اللي ما يعرفنيش، انا ابراهيم video editor، تلقاوني يعني موجود على الانستغرام برهوم ايديتي، فهمتني؟ نهبط في فيديوهات short form content، يعني reels. Donc هذا هو، نحط لكم déjà lien في ال description. Donc شباب، رجعنا يعني للفلوجات. والله ما عنديش يعني حاجة معينة باش نعملوها. Donc اليوم normalement باش يكون الفيديو نتاعنا نهار يعني في حياتي ك video editor. مرحبا بكم معنا. Donc اكل like، subscribe كالعاده، شجعونا شوية في الكومنتات باش نواصلوا في هذا المحتوى القيم. Donc البارح هبطنا فيديو جديد على انستغرام، donc نمشيو نشوفوا واش عمل ال résultat. Donc هذا هو ال profil نتاعي، هذا هو الفيديو. تلوج على transition. ما شاء الله وصل لنا 70 j'aime، nice. يز. شوفوا قداش من vues، 2500 vues. باهي، c'est bien. Sinon هذوما الفيديوهات اللي قاعدين فيهم على الانستغرام. نعملوا طلة نشوفوا هذايا par ما تنجمش تجيب اي client ليك من freelance وانت ما عملتش 3 steps هذا. اليوم والله جت في مخي فكره، واللي هي ناخذ فيديو نخدم كله After Effects، نمشيو نعاودوه وحدنا على ال CapCut. اي نعم، العباد اللي ما تعرفش، انا نخدم فيديوهات على ال CapCut. اي نعم، نوريكم مدى فاعلية ال CapCut. العباد اللي حاقره CapCut، تقول CapCut شنو هذا، تعرف caption، تعرف كتيبه. Non، CapCut برسمي راهي شباب من احسن les logiciels تاع المونتاج ال basique و rapide، وتنجم اذا كانت maîtriser الحاجات اللي فيها، خاطرها كلها drag and drop، يعني حاجات حاضرين. Donc تهز طول وتحط وتبدل كيما تحب انت، فهمت؟ ماكش تاخذ تكريتي في كل شيء وحدك كيما في After Effects، Premiere Pro، فهمت؟ نجربوا نعملوا فازة ونشوفوا est-ce que عملنا حاجة مزيانه ولا لا. هاي راكم معايا شباب. سويتشينا من التليفون لل PC، donc باش تكون اوضح، حسيتها خير. باهي، قلنا باش نعملوا فازة على ال CapCut تشبه ال After Effects. Donc اول حاجة باش نستحقوها واللي هي 3D models، لازم نجيبوا 3D يا PNG، نعملوا 3D PNG. انا بيدي راني مانيش عندي حاجة محضره، donc spontanément باش تمشي الحكايه. Donc باش نختاروا مع بعضنا حاجة كي 3D PNG. ما جبناش حاجات باهيه، ما نعرفش شنو نجمو نعملوها. مثلا تو نشوفوا تصاور كي ينسبيريونا، وحتى في Pinterest نلقاو حاجات مزيانين. راهو يعني Pinterest هذه نحس ان نجم نعملو بها حاجة مزيانه. Drunk، donc نعملوها save image as، donc حطيناها في ال desktop. جات في مخي توا فازا نجربوها تعطينا شي حاجة باهيه شوية على الاقل. Donc خممت اني باش نحطها كي مثلا كيفاش تجيب لحظه، الظهر يذن شباب، نمشيو نصليو صلاة الظهر وبعد نرجعو نكملو. Donc فهمت؟ قص في. Donc قبل ما نمشيو، juste باش نعطيكم شنو l'idée اللي باش نعملوها. Donc لحظة بركة، نجيبو green screen. بال green screen هذي باش تكون يعني فوقها هي الخدمة باش تخدم. Donc كيفاش نجيب فلوس من المونتاج. Donc انا سجلنا صوت ترى فلوس، كيفاش نجيب فلوس من المونتاج. Donc même pas مثلا reel صغيرة باش نعملوهم تاع 5 secondes من المونتاج. كيفاش نجيب فلوس، كيفاش نجيب نجيب، حسيتها ناقصة شوي. نجيب، كيفاش نجيب فلوس من المونتاج، كيفاش نجيب فلوس من المونتاج. Normalement ça va. توا باش نتعداو les animations، لازم نركبو انيماسيونات مزيانين. هي كي تشوف مش خايبة برشا، اما نحب ما خير. من المونتاج. Bon، هكا تمشي. تو نزيدوها تراه sound effect ونوريكم ال résultat final. Let's go. Donc let's go، 1 2 3. كيفاش نجيب فلوس من المونتاج. باي عليك. Donc شباب، اكتبوا لنا شنو تحبوا تشوفوا في الفلوجات الجايين. Donc اذا كانك freelancer وتبع فيا، نعطيك advice، يعني في كل فيديو باش نحاول نعطي advices، شوية advices لل freelancers. اول حاجة اذا كانك يعني video editor ولا graphic designer ولا اي نوع نتاع skill عندك، اي service قاعد تقدم فيه، ديما حاول تعمل meeting مع ال client نتاعك، ديما حاول خذ عنده les détails الكل. علاش؟ اول حاجة باش تعرف تحسب الحاجات اللي يحبها هو، قداش ال devis نتاع الخدمة اللي تخدمها له. ثاني حاجة باش تعرف ال client نتاعك شنو يحب بالضبط، شنو الحاجات اللي تفهموا، يعني مش juste تعطيني خدم لي هكا واعمل لي هكا واعمل لي ورقة وستيل. وانت تقيد خويا شنو ال client حاجته بالضبط في الفيديو. مازلت ما بديتش تخدم فيه ال projet، تبدا عندك vision على شنو ال client يحب، معناتها déjà تبدا عارف شنو باش تعمل وكيفاش باش تتصور، تتخيل مثلا الفيديو، تخيله في مخك كيفاش باش يكون. donc تجي تخدم تلقى روحك déjà تخدم وحده عباره، فهمت؟ donc حاجة مهمة برشا انك تسمع ال client تاعك بالقدا وتفهم شنو يحب يخدم. يعني نجم كنت فهمت حاجه، هو لا، عنده حاجة اخرى في مخه. donc ديما حاول انك تتبع ال client تاعك شنو يحب يخدم بالضبط. donc شباب، باش نرجعوا تو للخدمه، باش نمنتج فيديو، يعني فيديو جاي باش نهبطوا ان شاء الله شوية اخر نوريكم résultat. اول ما نوصل يعني للنص قريب نكمل نوريكم ال résultat. هيا hello شباب، donc كملنا ال montage، donc شو نوريكم ال résultat. ما نعرفش est-ce que قاعدين تشوفوا كيكا مريقل، يظهر لي كاميرا. بعد ما كملت صورت الفيديو وبديت في المونتاج، هذا اللي صار معايا. هذه باهية شوي، ترى هذه من كل كي مع واحدة sound effect تصلح. يزي من غير ما تعب روحك، خاطرني جبت لك folder في اكثر من 50 sound effect اللي نستعمل فيهم personnellement في ال editing نتاعي باش نخلي الفيديوهات يظهروا professionnels اكثر. donc ما عليك نكتب commentaire فيه sound effect وانا نبعثه لك privé. C'est bon، vidéo is perfect. donc شباب، ان شاء الله يكون عجبكم ال vlog، وما تنساوش ال like، subscribe، باقي الكومنتات المزيانه الكل، follow me على الانستغرام and السلام عليكم.